قولتكم زبطت ولا لا؟ خلينا نشوف. ولي على قلبي ريحة النغنغة للجو واصلة. 12 ساعة طنجرة يبرا، أول مرة بعملها بحياتي. ناخد أول شي توم هيك، شوف هدول اللي واعين هون تاخدهم بتزتهم هيك، بعدين تاخد لي هاللحمة هي يلي رايحة نيفة ودايبة ذوبان. وين اللي تعي لا تخفف لي على هاللقمة، بتسكر لي اياها هيك، بعدين شو بتساوي؟ سهلة كتير، بتجيب زبدية المرقة هيك وبتغطها هيك وبتقلها روحي هاي لوجع القلب وحدة بوحدة. اعطونا 5. بسم الله يا كريم. لك شو هالباب هاد شو؟ السلام عليكم، شلونكم يا غوالي؟ آه. بلش وقت المونة، وقت المزح خلاص يعني، هلا بلش وقت المونة. شي يبرق، شي بتقمعولي هالباميات، شي ملوخية، فهلا بلش وقت شو مين؟ اكتبوا لنا تحت، بلشتوا بالمونة ولا لسه؟ اي تعوا حتقولوا لي ما في كهرباء واي مونة وكذا. هذا حنساوي لكم اياه بدون كهرباء، لا مو يعني مو حنكهربه، ما له علاقه، قصدي بدون فريزه، يعني بيتمون بدون فريزه. حنساوي لكم اياه على الطريقه التركيه يا غوالي، شرفوا معي. وهي الملحات تبعنا، اهم شيء الملح يكون ملح صخري. هي قطعا يعني منتهي هذا الموضوع. عندي هون قدر 2 كيلو ورق عنب يا غوالي، اهم شيء نفرزهم عن بعض، شيء كبير شيء وسط شيء صغير شيء مقمط بالسرير. شوفوا تقولوا شو هذا المقمط؟ هذا المقمط بالسرير، في ورقه عنب هيك يا غوالي، شو بدي ساوي فيكي انت؟ عندي مي على النار، بدي فور عليهم تفوير. بنحط كاسه ملح وبحط عليهم كمان معلقه سكر مشان اللون. طريقة التفريز رح نعمل طريقتين، واحدة للناس اللي عندهم كهرباء بفريزة، والثانية للناس اللي ما عندهم كهرباء. وانا اذا بتجوا لي بنصحكم بالطريقة اللي ما عندكم كهرباء، يعني بالطريقة اللي ما بدها فريزة. ليش؟ لانه بنحفظ فوائد ورق العنب اكثر ما يكونوا بالفريزة. هي نقطة كتير مهمة. خليني اخذ قياس. اخذ هذا القياس ونزله، بسم الله. حاول ثبتهم مشان شو يضلوا مطبقين مع بعض. هلا تقريبا لهم دقيقة ونص بقلب المي، بس حاجتهم لانه الورق اللي جايبه انا كتير ظريف. هلا بدي احكي لكم كمان شغله كتير مهمة على الورق. كيف تعرفوا الورق الظريف؟ الملمس ماله خشن، ناعم، طري، لما نطبخه بيستوي بسرعة، ما في داعي نحطه 17 ساعة على النار، يعني خلص بيستوي بسرعة. هون بتركيا للناس اللي عايشة هون انه بيسألوا اي ورق عنب ظريف. طيب شايف اسمه اتش توكات. اتش توكات، توكات يعني كف، اتش توكات يعني 3 كفوف يا غوالي. هلا انتم اكيد عم تسالوا انه هي التفوير لاي طريقه؟ هي للطريقتين، انا رح ساوي الطريقتين تفوير، لكن وحده حتروح تتفرز بالفريزه، وحده حتتفرز بقطاميز بدون فريزه. هلا في ناس بيفرزوا بالفريزه هي وخضره، بلفوها هي وخضره وبيفرزوها بالفريزه، لكن حسب التجارب وحسب الخبرات اللي من هون ومن هون نكتشف انه هي بصير فيها لون محلو لما نحطها خضره بالفريزر، بتعطي لون محلو. فافضل شيء انه نفور عليها نعطيها هذا اللون، وبما انه المي فيها سكر وبعدها نشتغل. هلا بنجيب المطربانات، اي مطربان عندكم، بلاستيك ازاز شو ما كان، بنغسلهم منيح وبنمسحهم يعني يكونوا معقمين ونضاف وشغله براتب. هدول هن بعد ما صاروا معنا. هلا في شيء بدي خليه مشان اطبخه، عم فكر خليه الصغار، شو رايك مرتي؟ يعني شوفوا كيف طويتهم هيك، اخذت كمشه طويتها هيك. اهم شيء نضغطهم منيح وما نخلي مجال للهواء. صحيح اكتبوا لنا تحت التعليقات كم كيلو كنتوا تمونوا ورق عنب. والله بتذكر انا ابي كان يجيب لنا عريشه، يعني ما يجيب لنا هيك ورق عنب، يجيب لنا يفك عريشتين ويجيب لنا اياهم نحط لنا بالبيت. هلا هدول رح نطبخهم، وهدول رح حطهم بالفريزر، وهدول بدون فريزر. شيل هذا لهون، ما بدي اياه القطرميز الثاني. هلا شو بدي اساوي؟ اول شغله ملح. حاحكيكم نقطة كتير مهمة، إذا كان القطرميز أكبر من هاد، يعني مثلا هيك قده، لما نعبي هالحجم هاد يعني هيك قدر 4 أصابع، بنحط ملح وبنكمل بنحط طبقة ملح. كان في عندي هدول اللي بشك فيهم شيش، وينهم؟ هلا بدي قص هيك بهذا الشكل. ها شوفوا شو عملت. هلا هذا ليش؟ ما لازم اليبرة يطلع فوق المي، إذا طلع هذا الورق فوق المي بيخرب. نزل المي على الملح واستنى عليه، ما بسكره لحتى يشرب المي. هدول كيف طريقتهم؟ تبع الفريزة كثير سهل الموضوع. يا في عندكم طريقين، يا هذا الكيس اللي له قفل، يعني تبع كيس مونة، كانت امي تسميه كيس مونة، يا شو اسمه ستريتش. بتجيبوا ستريتش
يعني اذا ما عندكم من هذا الكيس عادي بتجيبوا الستريتش، بتمدوه، بتحطوا اليبرق عليه، بتلفوه هيك مثل دويره وبتحطوه بقلب الستريتش وبتشدوه مزبوط وبتسكروا الستريتش، ما بتخلوا ولا نقطه هواء. شوفوا كيف عم نزله للاخير هيك. هذا هو، هذا ناخده ونحطه بالفريزر، خلص خالص الموضوع انتهى. بس هي بسم الله. هلا بلشنا بتتبيله يا غوالي. كيلو ورق عنب بياخد كيلو رز، كيلو الرز بياخد نص كيلو لحمه. هون نقطه كتير مهمه، اللحمه مفرومه على السيخ، شوفوا كيف خشنه مو ناعمه ومدهنه. يعني تقريبا هي اللحمه فيها 400 جرام لحمه و100 جرام ليه، لازم تكون مدهنه اطيب. هلا شو بدي احط عليه هون؟ زيت، قدر 3 معالق اكل زيت. هلا خلينا نطلع البهارات تبعنا. بسم الله. ملح، فلفل اسود. هلا بالشام بيحطوا ملح وفلفل اسود وعصفور، بحلب بيحطوا فلفل اسود وملح، واحيانا ما بيحطوا فلفل اسود، بيحطوا بهارات مشكله. هلا انا لا احط عصفور ولا احط بهارات مشكله، رح احط رشه كمون. انا ما دخلني ها، مشان ما تعلقوا مع بعض. هلا كل حدا يحط اللي بده، يعني نحن بالبيت هيك بنحبها، يعني بدكم جربوها عادي، جربوها يا غوالي. خليني احط معلقه مقوبعه ملح ونص 3/4 المعلقه فلفل اسود، كمون يعني اقل من ربع معلقه. وهلا خلينا شو ندعكها كلها مع بعض لكل النكهات تاخذ من بعضها. هلا بلش وقت الجد يا غوالي، شمروا لي عن ايديكم ونادوا للجيران، قولوا لهم فزعه بمواعيدكم، عنا ابو كيلو يبرق بدنا نلفه. بسم الله. الورقه بنحطها الخيوط تبعها لفوق، يعني هذا الوش بيكون لفوق يلي هيك ملمسه خشن. بنجيب الرز، شوفوا نحن السوريين يعني ممكن نختلف عن مثلا الدول الثانيه، بنحط نكشه ما بنكتر شيء انه يعني شوفوا ها شيء انه يعني ما كثير بنحشيها هيك بهذا الشكل. بعدين بنلفها هيك بسم الله، بنرجعها لورا، بنطبقها من هون ومن هون وبنسكرها. يعني ما بنشد عليها شد هيك الرز، ليش؟ لانه الرز بده ينفش بقلبها. شوفوا ما احلاها يا غوالي. هاي بدها وحده الله يبارك له، بدها ولا ما بدها عادي هون يا غاليه. لا عن جد اليبرق بياكل شغل، بس اكله ما بياكل شغل الصراحه، دغري تك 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 بيكون خالص. شوفوا ما احلاهم، شايفين بياخذوا العقل مرحرحه شوي. شوفوا ها، يعني هي النقط كتير مهمه للطبخ خصوصي للنسوان. ليش مثلا بتلاقي مفزر مع الرز؟ بتلاقي اساسا عاصينها كتير، لما بيعصوها كتير الرز بده يطلع، فبشق الورق وبيطلع منه. يعني انا رح اروح نادي للجيران وخلي مرتي تدق لكل رفقاتها وقرايبينا النسوان ونبلش بلف اليبرق وبرجع لكم. بعد عناء طويل وجهد جهيد خلصنا يا غوالي، بس شوفوا لي اياهم ما احلاهم. هلا في ملاحظتين جدا مهمين نسيت لكم اياهم. اول وحده يلي هي اذا بدكم تفرزوا بالفريزه ما في داعي تحطوا كل هي كميه الملح اللي حطيتها، بتحطوا معلقه ملح كبيره لتبعات الفريزة، اما تبعات هي لا حطوا نفس كمية الملح. اثنين، اذا بدكم تشتغلوا فيهم فورا، يعني بدي اشتغل باليبرق فورا، ما في داعي لما فور عليه حط كمية الملح هي، بحط معلقة واحدة مع معلقة سكر صغيرة. ثلاثة، مثلا انا هلا فورت عليهم لهدول وحطيت لهم كمية ملح كبيرة، وهدول اللي لفيتهم كمان مفور عليهم مع هدول، شو بساوي؟ بس بحطهم بمي 10 دقائق، بغسلهم وبطلعهم هيك بيروح الملح منهم. ديروا بالكم بيطلع اليبرق مالح. هي النقطة كتير ناس وهذا الغلط كتير ناس بيوقعوا فيه، مشان انتم ما توقعوا فيه اعملوا مثل ما انا عم بقلكم يا غوالي. وكمان هون بس بدنا نطلعهم نشتغل فيهم بنغسلهم، يعني هدول هلا طلعتهم من القطرميز، بدي اشتغل هلا. شوفوا القطرميز صار جاهز، شايفين ما احلاه؟ اهم شيء نسكره مزبوط وخلص. هذا بيضل عندكم سنه سنتين ثلاثه، معكم ل3 سنين ما بيصير له اي شيء. هلا اجينا لاهم نقطه اللي هي تطبيق طنجره اليبرق يا غوالي. شلون بتبلش وشلون بتتاسس؟ هاي شغله كثير مهمه كثير يعني، ولا طريقه ولا امورها وشكلستها. اول شيء عندي 2 كيلو لحم بعظمه. شو بنستعمل لحم لهيك اكله؟ عصايص، كتف، رقبة، كلهم هدول بيكونوا طرايا ومنغنغين وفيهم دهن، يعني شغلة أبراتب. هاي النقطة كتير مهمة. عندي كيليين هون لحم بعضهم مفور عليهم تفوير، يعني شيء بسيط، يعني حاطط مي مع بهاراتها سخنة، نزلة طلعة والسلام عليكم، بس ما أكتر. وفيكم ما تفوروا عليه هون. خليني صف اللحمة أول شيء بكعب الطنجرة. بسم الله.
بعد ما صفيت هيك اللحمة انا على الاطراف، شو بساوي؟ توم. والله في حدا بياكل يبرق بدون توم؟ لك توم هاد يا غالي، اليبرق ما بيتاكل بدون توم، اوعكن ها والله بزعل بنكن. مصف هيك عندي 7 روس توم، توم بلدي، بتعرفوا التوم البلدي طعمته بتفقس بتنفقس. خود على روايح يا غالي. وهلا ببلش شو؟ باليبرق. لا استنوا، هلا حبلش باليبرق، بس بعد ما حطيه طبقة يبرق اوعكن هي يا غوالي اللي اوعكم ما تحطوا شرحات ليه، بزعل كتير. لا تحطوا لحمه لا تحطوا، بس شرحات ليه لازم، شرحات ليه وتوم ويبرق والمرقه الحامضه ولي على قلبي. خليني بلش صف. هلا صحيح تعالوا لكم شغله، في ناس تلفون جرز وما جرز وكذا، فيكم تلفون جرزه هيك، انا امي كانت تساويهم تلفون هيك جرزه، بس اذا هيك صغار صفون وحده هيك، خليه تطلع هيك قالب الطنجره وشغله فوقانيه، صفون وحده مليني وحده. بس دقيقة، إذا بدكم تحطوهم بطنجرة البخار لازم تلفون، ليش؟ لحتى ما يتفرطعوا، وحدة تروح هيك وحدة تيجي هيك، لأنه ما بيكون في تتقيلة، فلازم نلفهم نعملهم جرز. وهلا محضر لكم مفاجأة كتير كبيرة مشان موضوع طبخ اليبرق، حورجيكم شو هي بعد شوي. بسم الله. هانت شايفين هالصفة عرايس، لا تقولوا لي، بس هيك ضغطة بسيطة مشان يطلعوا قالب. وهلا يا غوالي اول حركه بنعملها بعد ما نخلص تتقيل. هلا لما كنت صغير كانت امي تبعتني تقول لي تسناول لك شي بلوكه من برا، مو بلوكه، شي حجره، شي شغله، تحط حجره وتتقلون. هي قبل ما نحط المي بنتقلون. هلا بنشيل الطنجره لهون، بجيب المي، بسم الله. عندي لتر ونص مي، وعندي عصير 5 ليمونات، وبدي ملح وفلفل بس، ما بدي ولا شي تاني، بس هيك. كل لتر مي بياخد معلقه ملح من هي المعلقه الصغيره مقوبعه، وبحط لهم يعني هيك قدر معلقه فلفل. انا حتى الحشوه سويتها تقريبا قدر معلقه وشوي فلفل، شفتها فلفل تبعها قليل. وبنحط كمان الليمون، عصير 5 ليمونات. لا طولوا بالكم، ليمون اخر شي بينحط، شايفكم ها؟ ليمون اخر شي بينحط. في شغله كثير مهمه بدي لكم عليها، نصيحه اخويه مني يعني، حمض ليمون لا تحطوا، يعني ملح الليمون لا تحطوا، استعملوا ليمون يا اخي. يعني هيك اكله انا متكلف عليها اخر شيء اجي احط لها معلقه حمض الليمون؟ لا، عصير 5 ليمونات بس اخر شيء بنحطهم، مو هلا يعني قبل اخر شيء. خليني ادوب الملح والفلفل بالمي، وخليني انزل المي عليهم. بسم الله. متقلين هن ومتقلين بننزل عليهم المي. بسم الله. المي اللي عم بستعملها يا جماعه ميه فيجه. شو يعني ميه فيجه؟ ميه شرب. ليش ميه شرب؟ لانه المرقه شغله فوقانيه، بتكون غرقانه بهالدهن وهالحمض وطعمتها بتاخذ العال، فبنشربها يعني بناكلها مع اليبرق، فلازم تكون مي نظيفه، ما تكون مي من الحنفيه. وهلا يا غوالي بنحضنها هيك من عانقها وبناخذها لوين؟ على الغاز. بسم الله ما شاء الله. هلا الصراحه خطر ببالي فكره غريبه عجيبه، يعني حتى اللي قاعد ورا الكاميرا اللي هي مرتي ما لها عرفانه انه انا جاي على بالي اطبخها على الطريقه الحلبيه، يعني خليها 10 ساعات 12 ساعه على النار. اي والله خواتونا لسه بيقولوا 12 ساعه بيحطوا اليبرق، نحن بنطبخه ان اخذ وقت ساعتين، يعني ساعتين بيطلع مستوي وخالص. لكن حابب جربها على نار هاديه، حخليها 10 12 ساعه ولنشوف. بس اذا طلعت فارطه قلبي وربي، قلبي وربي ما حكمل لكم. هلا على قول حلبيه بيحطوها على عين شمعه، وانا هي اصغر عين عندي يا غوالي، حطيتها على النايس بسم الله. وهي الطنجره هون، وعدي يا غالي خليها 10 12 ساعه لحتى يفرجها الله، ونشوف شو بده يصير. ان شاء الله ما تفرط بس، ان شاء الله. اي والله جانا ما عاد فيني، مرق يوم كامل من امبارح لليوم. شربت قهوه واجيت يا غوالي. كل ما تنشف ميته بتزيدوا له مي. هلا بدنا ننزل الليمون. هلا صار لهم تقريبا 12 ساعه الا نص ساعه، يعني 11 ساعه ونص. خليني احط الليمون عليهم. بسم الله. عصير 5 ليمونات، خلي لهم يتنغنغوا نغنغه بالحمض. ما شاء الله بسم الله، الريحه معبيه البيت، يعني دخنه دوخان. خلص هلا خلوهم شغله ربع ساعه، خليهم يتنغنغوا بالحمضات والليمونات، وبعدها اموركم بالسليم، بتكون الاكله تبعنا جاهزه. اليوم حنفطر يبرق، ما حنتغدى يبرق، حنفطر وفطور. يا كريم بسم الله يا رب يا رب. ولي على قلبي ريحه النغنغه للجو واصله. 12 ساعه طنجره يبرق، اول مره بعملها بحياتي. شوفوا على هالمرق، شوفوا هذا المرق ما بده وحده الله يبارك له، يا هيك مرقه اليبرق يا بلا تاخذ العال. شوفوا لي على هالمنظر، لك شوفوا لي على هالصفه وعلى هاللمعه.
هيك لازم يطلع اليبرق، عبيض ويضوي، عم يلمع لمع كل حبة واخت الثانية. شوفوا يا غالي، شوفوا ما احلاها، شايفين؟ ولي على بعضي. شو هاد؟ ولي ذوبان، ذوبان يعني كأنه ما في شيء، مثل الراحة. هي أول مرة بدوق ورق العنب هيك مثل الراحة، رايح دايب ذوبان. شوفوا شوفوا ما أحلاها. لا عجبتني هي تبع 12 ساعة. خلينا نجيب الصينية. شو هاد؟ جيش وقت المزح خلص يا غوالي، شرفوا معي. بسم الله. هاي أكبر صينية بالبيت. بسم الله. بسم الله. قولتكم زبطت ولا لا؟ خلينا نشوف يا كريم. بسم الله. وعندك واحد صينية يبرق يا غالي، مجللة باللحم تجليل، وهالتومات قاعدين ولا على بالهم مثل المرهم، كريمة الله وكيلك. بس تعا قرب لعندي وشوف لي هالشرحات يلي متخبية. وهلا صار وقت شو ندوق. بسم الله. والله الحلبية خدمونا بهي ال 12 ساعة، كثير عجبتني، بيساويها على طول الصراحة. قرب على الطيب يا غالي، قرب. أصابيع الببو يا يبرق. وهلا اجى وقت الذوق. اليبرق له طريقه بالاكل وله اصول، اوعكم تتعدوا عليها نهائيا. قرب قرب يا طيب، يلي ما شاف من قبل يجي يشوف شو صار. ناخذ اول شيء الثوم هيك، شوفوا على هالثومات ما احلاهم. تعصور لي هالثوم هيك وتدهن لي خبزتك بهالثوم. شوف هدول اللي واعين هون، تاخذهم بتزتهم هيك. لا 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 لا، لك ليش هيك لون اللحمه من جوا؟ ولي على قلبي، رايحه نيفه ولونها زهر مثل شق اللفت. وين اللية؟ تعي تعي لا تخبي، تعي. لك اللية رايحة نيفة. تحط اللية هون، بعدين بتسكرها هيك. بعدين شو بتساوي؟ سهلة كتير، بتجيب زبدية المرقة هيك وبتغطها هيك وبتقلها روحي. هاي لوجع القلب وحدة بوحدة. هذا اليبرق اللي بده وحدة الله يبارك له غير شكل. أطيب يبرق باكله بكل حياتي عن جد. بدي ابصم لهم للحلبية بالعشرة عن جد، كتير طيب. اهم شيء ما تنسوا اللبن، بيتاكل مع لبن يعني اذا بتحبوا. انا بس شوف النغنغه لا بشوف لبن ولا غيره. المهم يا غوالي، مثل العاده اذا عجبتكم الوصفه شكلتوا لنا الامور. كان معكم شيف عمر مع صينيه يبرق مطبوخه 12 ساعه على النار، شغل ابراتب. سلام، رايح طعمي القبيله اللي برا.